السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعلموا كيفاش نستعملوا الرمز ديال الترتيب لو سيمبل دوردre. ناخذ كمثال 5 et 3. دونك on veut comparer ces deux nombres. دونك اللي بغيتكم تفكروا فيه هو طريقه باش بغيتكم تعودوا تنظروا لهذا الرمز ديال الترتيب. تخيلوه بحال قوس ديال الصيد. قوس ديال الصيد، فهمتوا؟ وهذا الرمز راه هو نيت هذا الرمز، غير كتبناه بطريقتين مختلفتين، فهمتوا؟ المهم نساو داكشي اللي كنتو كتخدموا به قبل في السنوات الماضيه. دابا الا اختارينا المهم بالنسبه للاعداد غنتخيلوا بحال الاعداد اللي كيكونوا كبار هما الاعداد القويه، والاعداد اللي كيكونوا صغار هما الاعداد الضعيفه. دونك وغنخدموا بالقانون ديال الغابه. يعني الحيوانات القويه ستصطاد الحيوانات الضعيفه. دونك في نظركم هنايا شنو الوضعيه الصحيحه ديال هذا القوس ديال الصيد؟ شكون اللي غيصطاد الاخر؟ دونك هنا بطبيعه الحال النمر لو تيغر فا شاسي لو لابان. دونك الوضعية الصحيحة هي هادي، هو أنه غنجيبو هاد القوس بهاد الطريقة، فهمتو؟ دونك هو الرمز تقدر تخيل، المهم نتا بحال كيف في المخيل ديالك غتخيل هاد الخط، ولكن بلا ما تكتبو نفس الشيء، وكيشبه لهاد الخط. دونك هنا إلا رجعنا لهاد لي دو نومبر، دونك 5 هي الكبيرة، يعني هي اللي غتصطاد 3. يعني خصني نرسم الرمز بهاد الطريقة. هادي كتسمى في الرياضي كتسمى انيغاليتي، متفاوتة. دونك نقراوها في هاد لو سونس. غنقولو 5 est supérieur à 3. ونقدروا نقراوها في l'autre sens، نقولو 3 est inférieur à 5. المهم من بعد راه غنولي نقول لهاد الرمز غنقول ليه strictement supérieur à 3. المهم الان غير بغيت نبسط الامور، دابا غير نتعلموا كيفاش نكتبوا هذا الرمز بلا ما نغلطوا فيه. وغنعطيكم الان واحد المجموعه من لي كومباريزون كون دوا فار. دونك حاولوا ديروا بوز للفيديو تجاوبوا على هادو كاملو، وعاد من بعد ديروا بلاي الفيديو باش تشوفوا الاجابه. دونك غنبدا الاجابه. دونك بالنسبه ل 2 اي 7، دونك هنا راه كلشي الناس غيعرفوا ملي تعطيهم هاد لي دو نومبر غيعرفوا راه 7 هي اللي كبر من 2. يعني غير هو كاين الناس اللي عارفين كيفاش يكتبوا هاد الرمز، كاين اللي كيغلطوا فيه. دونك الا كنتي عارف راسات هي الكبيره يعني هي القويه، يعني هي اللي غترسل السهم على دو. Pour 9 et 1. Donc 9 هي le plus fort, ça veut dire qu'il va envoyer la flèche sur, ولا il va essayer de chasser 1. donc تحاول انها تصطاد 1. دونك ترسل السهم بهاد الطريقه. ندوزو دابا نختارو دابا دي نومبر كي سون نون اونتيي 4,5 et 4,3. دونك هنا في لا بارتي اونتيير بحال عندهم. دونك غنقارنو لي بارتي ديسيمال. دونك هنا كاينه 5 هنا 3. دونك 4,5 هو الكبير لانه هو دونك الا كان هو الكبير يعني غيكون هو القوي، يعني هو اللي غيرسل السهم على 4,3. بالنسبه لهاد لوكا عندنا هنايا 3,08 وهنا 3,1. دونك هنا شحال من واحد يقدر يغلط ويقول شو هنا كاينه 8 وهنا كاين 1 يعني هذا هو الكبير. لا، خطأ. دونك الا بغيتي ما تغلطش في هاد لا كومباريزون، من الاحسن تضيف حاول يكون عندك لو نومبر ديال لي شيفر في لا بارتي ديسيمال تكون بحال في لي دو نومبر ا كومباري. يعني هنا غنزيدو واحد زيرو. دابا هنا كاينين دو شيفر وحتى هنا كاينين دو شيفر. دابا هنا غتقدر ما غيبان لك شكون هو الكبير فيهم. هنا عندك 3,10 وهنا 3,08. دونك هنا الا قارنتي هنا 10 وهنا 8 يعني هذا هو لو بلو غران،
يعني الرمز غيكون بهاد الطريقة. نفس الشيء هنايا، دونك هنا عندنا 3 شيفر في لابارتي ديسيمال، هنا عندنا غير ان سول شيفر، دونك سي ميو داجوتي. ديما كنكومبليتيو بلي زيرو، كنكملو بالاصفار. وهنا غيبان لك الحقيقة ديال هاد لي دو نومبر. هنا 6,900 par contre ici 6,017. دونك هنا باين انه هذا هو اللي كبير، دونك هو اللي غيرسل السهم. دونك هنا بديت كنستعمل دي نومبر كي سون دي نومبر نيجاتيف. دونك قبل ما نديرو هاد لابارتي غنمشي نشرحو، نديرو واحد البتي رابيل لاكس غراديي. دونك لي نومبر في المات كنتخيلهم بحال الا عايشين فواحد لاكس. عايشين فواحد لاكس. لاكس سيت اون دغوات مستقيم. دونك هنا كاين زيرو، ادروات دو زيرو كاينين لي نومبر بوزيتيف. المهم هاد لي غرادياسيون خاصهم يكونوا متساوي. 2 3 4. وفي l'autre côté on a les nombres négatifs, ça veut dire -1, -2, -3, -4, etc. دابا خاصنا نفهمو واحد القضية. إلا مشينا فهاد لو سونس، راه لي نومبر devient de plus en plus grand. الأعداد كيكبر، دونك لي نومبر deviennent de plus en plus grand. وإلا مشينا في l'autre sens، les nombres deviennent de plus en plus petits. راه كيجيين الأعداد وكيصغار. يعني هنا لي نومبر نيجاتيف راهم صغار من لي نومبر بوزيتيف. وعاوتاني هنا إلا اختاريتي بحال هكا 1 اي 2، راه 1 صغار من 2، ولكن في لي نومبر نيجاتيف راه العكس، راه عندنا -2 هي اللي صغر inférieur à -1. زيرو هو صغر من الأعداد الموجبة لي نومبر بوزيتيف، وكبر من الأعداد السالبة لي نومبر نيجاتيف. دونك هادشي مهم باش اننا نعرفو كيفاش نكملو هادوك لي كومباريزون. دونك نرجعو نكملو. دونك هنا عندنا -11 -13. دونك هنا ردوا البال، هادو راه سون دو نومبر نيجاتيف، يعني راه لوردر الي انفيرسي، الترتيب راه معكوس. دونك هنا راه -11 راه غيكون كبر من الي سوبيريور ا -13، يعني هو اللي غيرسل السهم، غيحاول يصطاد -13. باش من ناحية القراءة غنقولو -11 est supérieur à -13. ولا قريتي الانيغاليتي المتفاوتة في الجهة الأخرى تقول -13 est inférieur à -11. دونك نفس الشيء هنايا عاوتاني غنديرو، كاين عندنا -5 دونك -1 راه قوي على -5، يعني هو اللي غيصطاد -5، يعني هو اللي غيرسل عليها. هنا عندنا بغينا نكومباريو، اون فو كومباري -1 et 0. دونك قلت لكم 0 il est supérieur à tous les nombres négatifs، يعني غيكون هو اللي غيرسل السهم على -1. عاوتاني هنا عندنا 1 و 0، دونك 1 c'est un nombre positif، و اصلا 0 il est faible devant tous les nombres positifs. 0 راه ضعف قدام الأعداد الموجبة. Donc 1 il va chasser 0. Enfin هنا عندنا -2 nombre négatif، 2 nombre positif، يعني -2 غتكون ضعف قدام 2، حيت tous les nombres négatifs sont inférieurs au nombre positif. Donc 2 هي اللي غتصطاد -2.